السلام عليكم. كثير منا بيتساءل عن سبب حدوث الازدحامات، بالرغم من انه باوقات بيكون عدد السيارات ما دون المتوسط. طيب ليش؟ بعيدا عن السبب الاعتيادي والنظر فقط في اعداد المركبات، خلينا نطلع على شبكة المدينة ونقسمها الى مجموعة من طرق وتقاطعات. بالنسبة للتقاطعات، ومع انه احيانا ما في سيارات كثير، بس بنلاقي فعلا في زحمة. لو ناخذ الدوار كمثال، واللي بيعتبر احد وسائل تهدئة السرعة، السائق بيحتاج قبل دخوله لمنطقة التقاطع انه يخفف السرعة ويعطي الأولوية للمركبات اللي داخل الدوار. اللي بيصير عندنا انه عدم التزام السائق بأولوية العبور للي جوا الدوار بيعطل الحركة، وبيجعل تخطي منطقة التقاطع صعبة ومرهقة وفيها تأخير ووقت ضائع وكبير. وبسبب هالشي بنلاقي طوابير ممتدة داخل وحتى خارج منطقة التقاطع. وكثير بنسمع زوامير السيارات على الإشارة الضوئية حتى من قبل ما يفتح الأخضر، ولما يفتح بنلاقي انه عملية تفريغ الاتجاه الواحد من السيارات مش بالسرعة المطلوبة، وهالشي سبب الطبيعة البشرية واختلافها في ردة الفعل، من لما السائق يشوف الإشارة فتحت أخضر إذا ما كان سرحان أصلاً، ولغاية ما يتحرك وياخذ ردة الفعل المناسبة، تنزيل الهاند بريك إذا كان مرفوع ويدعس بنزين. وطبعاً مع أعداد السيارات المتزايدة بتصير مشاكل الزحمة أعقد وأصعب. بشكل عام، كل ما زادت أعداد التقاطعات في المدينة وتقاربت المسافات بينها، كل ما تداخلت الأولويات على الطرق المتقاطعة، وكان لازمها تنسيق أكثر، وإلا راح يكون في تأخير وتوقف متوقع على هاي التقاطعات. وهذا أحد الأسباب اللي بتدفعنا كمهندسي طرق ومواصلات إنه نتجه لخيار الطرق السريعة أو ما يسمى بالفري واي. هالطرق السريعة بتكون عادة معزولة وقليلة التداخل مع العالم المحيط فيها، باستثناء طبعا بعض النقاط اللي بنحدد فيها آلية الدخول لهالطرق بزوايا وسرعات تتناسب مع هاي الطرق. لكن وبحالات كثيرة حتى لو ما في تقاطعات على هاي الطرق السريعة وما في سيارات كثير، كمان بنلاقي أحيانا في زحمة. شو سبب هالشي؟ الأسباب كثير، أهمها الاختلاف في فروقات في تسارع وسرعات المركبات على هاي الطريق، أيضا تغيير المسرب المفاجئ، بالإضافة إلى اتخاذ مسرب خاطئ والمشي بسرعة ما بتتناسب مع السرعة المطلوبة، خصوصا الجماعة اللي بيحتكروا المسرب اليسار واللي المفروض يكون لغايات التجاوز بأغلب الأوقات، وأحيانا حتى لو في بس قطعة الطريق بشكل مفاجئ. كل هذا الحكي بيجبر السائق اللي صار الحدث أمامه إنه يضغط فرامل ويهدي من سرعته، وبالتالي الشخص اللي وراه راح يضطر كمان يهدي من سرعته، واللي وراه لغاية ما يوصل لأحد الأشخاص ويضطر إنه يعمل توقف كامل وخذ طابور طويل وراهم. مع إنه الحدث اللي خلى السائق الأول إنه يضغط فرامل ويهدي من سرعته انتهى من فترة، بنلاقي طوابير السيارات لا زالت موجودة وممكن تمتد لساعة وساعتين، خصوصا خلال ساعات الازدحام بأوقات الذروة. وهذا الكلام بنسميه علميا بالازدحامات الوهمية أو ما يسمى بالفانتوم جامز. خلاصة هالكلام، دائما كسائق حاول تكون بسيارتك بالمسرب المناسب لسرعتك، وخصوصا في أوقات الذروة، مع التقليل من تغيير المسرب قدر الإمكان، وحاول تكون في الوسط بين السيارة اللي قدامك والسيارة اللي وراك، مع طبعا تجنب موضوع التتابع القريب خلف السيارة اللي أمامك. هذا النقاش بياخذنا لموضوع آخر اللي هو مركبات ذاتية القيادة أو ما يسمى بالأوتونوموس فيكلز، يلي بتكون بدون سائق، واللي أحد أهم مميزاتها إنه ما في تتابع قريب بين السيارات، ولا في تغيير مسرب مفاجئ، أو حتى عدم الالتزام بالقوانين على الطرق والتقاطعات. تابعونا بموضوعنا الجاي لنحكي أكثر عن هالشي. بتمنى لكم يوم سعيد بدون زحمة، والسلام عليكم.